السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد الأضحى في باكستان. من عادة الناس في باكستان أن جميع الناس تضحي مهما كان فقيرا أو غنيا، لا فرق. الأضحية عندهم شيء من فرحة العيد، رغم أن العيد عندهم يتأخر يوما دائما عن أعياد المسلمين ويكون عيد الأضحى فقط 3 أيام. هذه المعزة يبلغ ثمنها حوالي $600. كنا كيف؟ غنم دنبا هذه سعرها $300 قليلا. هذا العنز صاحب الفر الطويل الذي يربو في جبال الهيمالايا. البقر والجواميس هي الأضواح، خاصة أن الموضوع عندهم معاندة للهندوس. الحيوانات هذه المرة حيوانات معدودة على الأصابع.